لو قلت لك انك تقدر تستخدم اقوى نماذج الذكاء الاصطناعي في العالم بدون اي حدود ولمدة 24 ساعة كاملة مجانا بدون ما تدفع دولار واحد، وهوريك دلوقتي بالظبط الطريقة وازاي تقدر تستخدم نماذج الفيديو زي سي دانس 2، كيلينج 3، فيو 3، واي نموذج ذكاء اصطناعي لتوليد الفيديو او اي نموذج لتوليد الصور زي نانو بنانا برو وجي بي تي 2 وغيرها من نماذج توليد الصور والفيديوهات. كل ده داخل منصة واحدة وبشكل مجاني بالكامل وبدون اي حدود لمدة 24 ساعة. واهلا بيكم في قناتنا منصة للمعلومات اللي بعرفك كل حاجة فيها عن الذكاء الاصطناعي. ولو ما تعرفش المنصة دي فهي منصة هيكس فيلد اللي هتقدر تستخدمها بشكل مجاني بالكامل بعدد توليدات لمدة 24 ساعة لا نهائية بدون دفع دولار واحد اطلاقا. منصة هيكس فيلد معروفة ان فيها اشهر نماذج الصور المعروفة زي نانو بنانا برو، نانو بنانا 2، وسي دريم 5 برو، وكمان جي بي تي 2 ايمج، وكمان هيكس فيلد بوب كورن، وكمان فيها نماذج توليد الفيديو زي كيلينج 3 تيربو، وكمان صورة 2، وكمان فيو 3، وكمان سي دانس 2 لحد 4K، وكمان جيميناي اومني فلاش. فكل الحاجة اللي انت محتاجها ايا كان، عايز تولد صور، عايز تولد فيديوهات، كل ده تقدر تستخدمه دلوقتي بشكل مجاني. والشرح ده معرفش العرض مستمر لقد ايه، ولكن تقدر تحصل على يوم مجاني كامل تقدر تولد اي حاجة انت نفسك فيها بشكل مجاني على المنصة. وانا اظن شرحت المنصة باستفاضة واستخداماتها بطرق مختلفة، تقريبا مش هتلاقي قناة على اليوتيوب شرح كمية الشروحات دي لهيكس فيلد. وخلينا نبدأ مباشرة ونتعرف ازاي تحصل على العرض ده. في البداية هسيب لك رابط المنصة في الوصف، فور الانتقال اليه هيفتح لك بالشكل ده، ولازم أن تكون اول مرة تسجل في المنصة. لو انت استخدمتها قبل كده تقدر تعمل حساب جديد، وكل الحكايه ان انت تضغط على ساين اب اند جيت فور $0 زي ما انت شايف كده. العرض بيظهر لك كده بيقول لك ان انت تحصل على يوم كامل وكمان 19 ساعة و45 مينت، ده الوقت المتبقي لانتهاء العرض. هتقدر تستخدم سي دريم 5 برو، وكمان نانو بنانا برو، واكس فيد ديسول، وكمان سي دريم ونانو بنانا، وكل نماذج توليد الصور وتوليد الفيديو. كل عليك هتضغط على ساين اب اند جيت فور $0، تضغط عليها بالشكل ده. هيطلب منك ان انت تسجل دخول، تقدر تسجل دخول عن طريق جوجل او عن طريق اكونتك في ابل او مايكروسوفت، او تقدر تكتب الايميل عادي. انا هسجل عن طريق جوجل، اسهل واسرع. ومباشره هيبدا بيسجل معايا تدخل بالشكل ده، وبيقول لي ان انت دلوقتي عايز تستخدمه كشخص ولا تيم. انا طبعا استخدام شخصي. بيقول لي انت تستخدمه في ايه، سواء هتتصفح لسه ولا عايز تعمل ايه، وتقدر تحدد مستواك، تقدر تختار اي حاجه انت حاببها. وبيقول لي دلوقتي تقدر تحدد الحاجات اللي انت محتاجها، ممكن تحدد اي حاجه بالشكل ده، ونضغط على كونتينيو. هو بس عشان يخصص التجربه بتاعتك. ومباشره فتح لي الواجهه دي. هنا قال لي ان انت مؤهل ان انت تحصل على 58% خصم على الخطط المدفوعه. لو انت عايز تعمل تحصيل عشان تستخدمها، او تقدر تستخدم البرومو كود اللي هو عطاهولك ده في اي عمليه دفع. لو انت عايز تاخد ال 85% خصم على الخطط لمده شهر بعد ما انت حابب. لو احنا مش عايزينها هنقفلها بالشكل ده كده. وزي ما انتم شايفين دلوقتي انا معايا الخطه الفري بلان عادي جدا، انا خطتي مجانيه، مفيش معايا كريدت الا 10 كريدت. بعد كده كل عليا هروح على واجهه انشاء مثلا صور بالشكل ده. لو اخترت النماذج هتلاقيه ظاهر لي نيو تقدر تستخدمه، المكتوب عليه بريميوم ده مش هتقدر تستخدمه. فخلينا نستخدم مثلا نانو بنانا برو عادي جدا، او سي دريم 5 لايت على حسب ما انت حابب. واقول له مثلا خلي الصوره 2K، ونقول له ولد مشهد انمي لقتال بين ساموراي بالشكل ده. ممكن نحدد الابعاد 16:9، ونقول له دقه سينمائيه. نضغط على جنريت، بدا يولد معايا الصوره عادي جدا بدون ما ادفع اي حاجه. مباشره ظهرت لي الصوره بالشكل ده، وطبعا هي متولده بجوده 2K، وده نموذج سي دريم 2. والمناسبه كل ده انا لسه بستهلك ال10 كريدت الخاصين بالمنصه اللي بيديهم لي بشكل مجاني. طبعا دول هيكونوا للصور بس، لكن لو رجعنا تاني لصفحه العرض هتلاقيه بيقول لي هنا ليميت اوفر $0، تقدر تشترك لتجربه مجانيه ب$0. لو ضغطت عليها بالشكل ده هيوديني لصفحه الدفع. هنا صفحه الدفع تقدر تسجل باي فيزا معاك مقبوله. انا بستخدم كاست او ريدوت باي او بايبت او غيرها، هسيب لك رابط الحصول عليها في الوصف. تقدر تكتب رقم الكارد هنا، وكمان رقم الحساب والسي في في. وهيقول لك ان انت هتدفع $49، لكن بعد اليوم، يعني في اول يوم انت مش هيتخصم منك اي حاجه، يعني فور ما هتسجل كده مش هيخصم منك اي حاجه اطلاقا. لكن بعد انتهاء ال 24 ساعه هيخصم منك. يعني هو هنا بيقول لك 1 day free، هتقدر تستخدم المنصه بشكل كامل بشكل مجاني. لو انت ما لغيتش الاشتراك بتاعك هيخصم بعد كده $49. تقدر تلغي او تقدر تستمر في الخطه على حسب ما انت حابب. لكن كده دي الطريقه اللي انت تاخد بيها يوم كامل مع اقوى نماذج الذكاء الاصطناعي بدون حدود حرفيا، وتولد الصور والفيديوهات اللي انت عايزها. قبل ما ال 24 ساعه ينتهوا تقدر تلغي الخطه بتاعتك او تستمر فيها على حسب ما انت حابب. كمان تقدر تستخدم
ابل باي او جوجل باي وتدفع بيها داخل المنصه. خلينا اكتب بيانات الكارد بتاعتي، وبعد كده بعد ما اكتب بيانات الكارد هضغط على ستارت، وبيقول لي ان انت مش هيخصم منك اي حاجه. ظهر لي طبعا على الابلكيشن الموافقه، هضغط على بروف، وزي ما انتم شايفين كان ظاهر لي ان هو مش هيخصم اي دولار نهائيا، ولحد دلوقتي ما خصمش اي حاجه من التطبيق والمعامله تمت. ظهر لي الخيار ده ان هو دلوقتي هتم التاكد من حاله الحساب البنكي بتاعك او الفيزا اللي انت ادخلتها، وهيبدا معاك الخطه المجانيه ب$0. لو حبيت طبعا بعد كده تزيل الكارد، لو انت عايز تلغي الاشتراك تقدر تروح على سبسكريبشن، بعد كده تختار الحساب بتاعك وتضغط على ريموف كارد، او تقدر تضيف وسيله دفع تانية، او تقدر تضيف ملفات الدفع بتاعتك من هنا من خيار سبسكريبشن الظاهر داخل صفحه اكس فيلد هنا. بعد كده نقدر نروح نولد اي حاجه احنا عاوزينها، سواء كنت هتستخدم نموذج توليد الصور او نماذج توليد الفيديو على حسب بقى ما انت حابب. تقدر تستخدم سي دانس 2 4K او تستخدم جيميناي فلاش او كيلينج 3، كل ده لمده 24 ساعه من تاريخ انشائك للحساب واشتراكك في الخطه بنفس الاسلوب اللي احنا اتكلمنا عنه ده. ولو حابب تشوف شروحات اكتر عن منصه هيكس فيلد هسيب لك رابط قائمه التشغيل دي اللي هتلاقي عليها كل حاجه، سواء كنت حابب تنشئ فيديوهات سينمائيه، تنشئ اعلانات، تنشئ فيديوهات UGC اعلانيه، او افلام سينمائيه او غيرها من الافلام او الانمي او الانيميشن. كل حاجه هتلاقيها حرفيا مشروحه على القناه بتاعتنا. تقدر تشوف الفيديوهات دي وتتعلم اكتر عن استخدام المنصه على حسب الشغل المتوافق معاك. فخلينا مثلا نضيف برومت زي ده، ونحدد مثلا نستخدم نموذج سي دانس 2 فاست، ونحدد 15 ثانيه، ونضغط على كلمه جنريت ونشوف النتيجه هتكون عامله ازاي معانا. دي نتيجه الفيديو اللي اتولدت معانا بسي دانس 2. خلينا نشوفها. الدنيا تمام شغاله وبدون اي مشكله. دي الطريقه الوحيده اللي تقدر تحصل بيها على هيكس فيلد بشكل مجاني لمده 24 ساعه. غير كده طبعا هتكون مدفوعه، والمنصه غنيه عن التعريف. اتمنى تكون استفدت من الفيديو. لو حابب تشوف فيديوهات اكتر عن الذكاء الاصطناعي تاكد انك مشترك في قناتنا. ونستر للمعلومات، كان معكم احمد، وسلام. وفي النهاية يمكنك الاشتراك في قناتنا منستر للمعلوميات لمشاهدة المزيد من الفيديوهات لتنمية مهاراتك. شكرا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.